اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اهله واصحابه اجمعين. هعمل النهارده وصفه طعمها جميل جدا، هتنفع معاكم في الفطار او العشاء. المقادير معايا سهله وبسيطه: كيلو من الدقيق، كيس بيكنج باودر، كوبايه سمنه، نص كوبايه زبده، معلقه كبيره سكر. هضيف البيكنج باودر على الدقيق ورشه ملح، بضيف السكر واضيف رشه الملح، وبحط السمنه والزبده في الميكرويف، وبعد كده هضيفهم على الدقيق. بس هحط الدقيق في طبق اكبر لان هبسهم. بضيف هنا السمنه والزبده. طبعا الزبده مع السمنه بتدي طعم جميل جدا، اكنك عامله بسمنه بلدي بالظبط. هبس الدقيق بالسمنه لحد السمنه ما تختفي ودقيق اتشرب من السمنه كلها زي ما حضراتكم شايفين. في المرحله دي معايا لبن دافي وما يكونش سخن قوي، هضيفه على الدقيق وهستمر في لم العجينة. اللبن يكون دسم، تجيبيه من حد موثوق فيه. بستمر في لم العجينة، وده شكلها معايا. بسيبها ترتاح، طبعا هي مش بتختمر، هي بترتاح حاجات بسيطة. باخد منها قطعة، طبعا القطعة اللي انت حباها. عايزة الفطيرة كبيرة او صغيرة ده اختياري. انا خدت قطعة وهفردها في صينية مش مدهونة اي مادة دهنية. بفردها زي ما حضراتكم شايفين، بخليها رقيقة، السمك بتاعها بيكون رقيق. ممكن طبعا تعملوا الفطيرة اصغر من كده. وبخلص الكمية كلها اللي عندي بنفس الطريقة. الفطاير دي طعمها جميل جدا، هتعجبكم ان شاء الله لما تجربوها. خفيفة وسهلة وبسيطة ومش هتاخد معاكي وقت كتير لانها مش بتختمر. بتخلصيها وبتحطيها في الصينية ومش بتختمر، وبتخش الفرن على طول. بتكوني مسخنة الفرن الاول على درجة حرارة 200. بعد كده بتوطي النار عشان ما تتحرقش منك، وده بيبقى شكلها. درجة الحرارة بيكون 190. شايفين بقى الجمال ما شاء الله، شايفين عاملة ازاي. وممكن تدهني وشها قشطة، بس انا ما كانش عندي قشطة. بس بصراحة طلع طعمها جميل جدا وريحتها تحفة. طعمها سمنة بلدي لان طبعا معمولة بزبدة وسمنة، فطعمها جميل جدا. جربوها يا بنات ان شاء الله هتعجبكم، بعسل بجبنة اي حاجة ممكن تاكليها بيها.